صباح الصحة والسعادة والعافية. معكم دكتور خلدون غريب، أخصائي جراحة الشرج والكولون والمستقيم. سنتحدث اليوم عن موضوع أيضا شائع جدا ومهم جدا، وهو النواسير الشرجية أو ما يسمى anal fistula. النواسير الشرجية طبعا هي عبارة عن مرض شائع جدا، وسبب هذه النواسير غالبا ما تسبق بخراج حول الشرج. بالنسبة للناسور حول الشرج له عدة تصانيف، ولكن سأصنف بطريقة بسيطة بعيدا عن التصانيف العلمية الصعبة، وهو الناسور البسيط والناسور المعقد. بالنسبة للناسور البسيط هو الناسور الذي يكون واطئ أو سفلي أو لا يخترق العضلة الأساسية التي تتحكم في البراز والغازات. أما الناسور المعقد فيكون بعكس ذلك، إما أن يكون عالي أو يكون يخترق العضلة التي تعصب القناة الشرجية وتتحكم في البراز والغازات. لماذا هذا التصنيف؟ سنعرف بعد قليل لاختيار نوعية العلاج. بالنسبة لأعراض الناسور، يتظاهر الناسور بمفرزات تخرج من جانب الفوهة الشرجية، عبارة عن فوهة صغير، وكلما أغلقت هذه الفوهة يتحول الناسور إلى خراج ويأتي المريض بآلام شديدة. أما الناسور من دون خراج فلا يوجد ألم، لا يوجد سوى مفرزات. بالنسبة للتشخيص، تشخيص الناسور سهل، عبارة عن فحص في العيادة ويتم تشخيص الناسور، ولكن المهم في عملية تشخيص الناسور يجب تحديد نوع الناسور لتحديد نوع العلاج. لتحديد نوع الناسور يجب أن نلجأ إلى أحد الوسيلتين التشخيصيتين، إما الأمواج الصوتية داخل القناة الشرجية وهو إجراء بسيط ويجرى في العيادة، أو إجراء الرنين المغناطيسي MRI. وبعد أن نحدد نوع الناسور يكون تحديد العلاج. إذا كان الناسور من النوع البسيط فالعلاج سهل جدا، يجرى في العيادة تحت التخدير الموضعي ولا يحتاج أكثر من 5 دقائق، ويمكن للمريض أن يغادر العيادة ويمارس حياته بشكل طبيعي في اليوم التالي، والآلام خفيفة جدا طبعا. بالنسبة للناسور المعقد، الناسور المعقد يوجد الكثير من العمليات الجراحية لن أتطرق لها، سأتطرق إلى أحدث علاج موجود حاليا في العالم، وهو علاج غير جراحة تقليدية، وهو علاج الناسور بالمنظار، حيث نستخدم جهاز خاص يسمى المنظار، والعملية برمتها تسمى الفافت المتعارف عليها الفافت، وتدخل الأدوات ضمن المنظار الليزر أو الكوتري، حيث نقوم بمعالجة مجرى الناسور بدون إجراء أي جراحة تقليدية. وبهذه التكنولوجيا نسبة إصابة العضلة 0، لا يمكن إصابة العضلة التي تتحكم في الشرج. بالإضافة إلى ذلك نقوم بحقن بعض المواد داخل مجرى الناسور مثل الكولاجين الطبيعي أو البلازما، مواد نأخذها من دم المريض لنقلل نسبة نقص هذا المرض، لأنه مرض معروف عنه أنه يعود كثيرا. بهذه التكنولوجيا نكون قد عالجنا الناسور بطريقة غير جراحية. من ميزات هذه الطريقة أنها لا يوجد فيها جرح، لا يوجد فيها ألم، المريض يغادر من المشفى بنفس اليوم، يتابع حياته في اليوم التالي، الآلام فيها خفيفة جدا وطريقة آمنة وفعالة. للمزيد من المعلومات يمكن متابعة قناتي على اليوتيوب، وبانتظار أسئلتكم، وشكرا.